السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في قناتي. نتمنى ان شاء الله يا ربي تكونوا بصحة جيدة. اليوم غندير معكم واحد الغولي بالفرomboise. تعرفوا دابا سخون الحال كنبغيو هذا الشيء يعني يكون خفيف. كيجي هائل في المنظر في المذاق بواحد البسكوي ان شاء الله. غانتوما تشوفوا ساهل، وصفه سهله، ونتمنى ان شاء الله تعجبكم. Bonjour à tous, bienvenue sur ma chaîne. Aujourd'hui je vais faire avec vous un roulé de framboise. Facile à faire, et donc on passe tout de suite aux ingrédients. اول شيء البنات غادي نصاوبوا لا كونفيتور ديال لا فرومبواز. عندي هنايا واحد 500 غرام ديال الفرومبواز، انا شريته يعني عندي في المجمد. وعندي هنايا واحد 200 غرام ديال السكر، وعندي هنايا واحد لا لو جيليفيون اغار اغار كنقولوا لها اغار اغار. هو يعني جيليفيون طبيعي بالنسبه للاخوات اللي ساكنين في اوروبا. اغار اغار يعني هو مصاوب من لي زالغ اللي عندنا في البحر، كيصاوبوه من لي زالغ. دونك حلال لانه هو نباتي. ممكن تستعملوه لان حنا هنا ما كنلقاوش جيلاتين البنات. دونك غادي نصاوبوا لا كونفيتور ان شاء الله. Donc je vais faire d'abord la confiture des framboises. J'ai ici 500 g de framboises surgelées. غادي نديرها تسخن شويه البنات، عاد غادي ندير السكر نخليهم يسخنوا شويه. دابا منين خليناها سخنات لنا شويه حيت كيف ما كان عندي في المجود. دونك غادي نزيد عليها السكر وهذيك لا جيلاتين اللي عندي اغار اغار. Donc j'ai ici 200 g de sucre et 4 g d'agar-agar. Vous pouvez mettre la gélatine. Donc كندير السكر ديالي البنات وغادي نخلي هادشي غادي يذوب مزيان. هانتوما البنات ملي كتبدا تغلي لنا لا كونفيتور ديالنا كنخليوها واحد 2 دقائق حتى 3 دقائق البنات. دونك كون سا كومونس comme ça arrive à ébullition, donc on va la laisser 2 minutes 3 minutes. نحركوها مزيان. لا كونفيتور ديالنا وجدات البنات، غادي نديروها في واحد الاناء. دونك جو في لا ميتر دون ان ريسيبيون ونخليوها تبرد. غادي نغطيوها البنات، غنفيلميوها au contact. Donc je vais la filmer au contact et je vais la laisser refroidir à la température ambiante. Après je vais la mettre au frigo. خليها تبرد في حراره المطبخ، ابخي نديرها في الفريغو البنات. دابا غادي ندوزو نصاوبو لا جينواز ديالنا البنات. عندي هنا 4 ديال البيضات، عندي هنا 120 غرام ديال الدقيق، وعندي هنايا 100 غرام ديال السكر، وعندي واحد الخنيشه ديال الفاني. Donc je vais préparer ma génoise. Donc j'ai 4 œufs, 120 g de farine, 100 g de sucre, un sachet vanille. البنات غادي ندير البيض مع السكر، غنطربهم حتى يبيضوا. ندير الفانيليا، غادي نطربهم حتى يبيض ليا الخليط. دونك جو في باتر مي زو لو سكر فاني جوسكا بلونشيسمون. الخليط ديالنا البنات ها هو. دونك كنطربوه حتى كيولي لنا خليط ابيض. دابا غادي نزيدو ليه الدقيق. دونك جو راجوت لا فارين وغادي نحرك البنات باش نساجم ليا الخليط. Donc je vais bien mélanger.
sans casser bien sûr les œufs. سخنت الفران ديالي على 180 البنات. غادي ندخل لا جينواز ديالي ان شاء الله 10 دقائق حتى 15 دقيقه. Donc j'ai chauffé mon four à 180 degrés et je vais mettre ma génoise 10 minutes à 15 minutes. غادي نطلقوها شويه. دونك غادي ندخلو لا جينواز البنات 10 دقائق ان شاء الله، ونعاودو نرجعو باش نكملو الوصفه ديالنا. دونك جو دي ا توت الور. لا جينواز ديالتنا البنات طابت. غادي درتها فواحد كندير واحد الكتانه شويه فازقه، وغادي نحاول نروليها ما حدها سخونه. وغادي نخليها ترتاح واحد ربع ساعه. غنخليوها في حراره المطبخ ونعاودو نرجعو بلاتي. دونك جو في ليسي نقولو ما جينواز سو ريبوزي 10 minutes et on revient tout à l'heure. البنات بعد ما خلينا لا جينواز ديالنا واحد 10 دقائق، دابا غادي نديرو لا كونفيتور ديالنا. بسم الله. Donc je mets ma confiture de framboise, دابا غادي نلويو البنات الفيديو ديالنا. غادي نحاولوا نقطعوا هذوك الجوانب باش يتقاد لينا الغولي. بالنسبه للتزيين البنات غادي نزين الرولي ديالي بواحد غندير هادو قطعتهم باش ندير نزينو بالسكر كلاصي. نحاول يكونوا مقادين. Donc je vais décorer mon roulé avec du sucre glace. المهم هادشي ما باغيش يلصق ليا مزيان، ماشي مشكل. نحاولوا نحيدو هادو غير بشويه البنات. ومن بعد غادي نحاول نديكوريه لي فرومبواز. الغولي ديالنا البنات هانتوما كتشوفوا كيجي غزال ما شاء الله. نتمنى ان شاء الله وسهل البنات والله ما صعيبش.
نتمنى ان شاء الله تجربوه في هاد الحراره. والله الا هاد لي بيسكوي زعما بالنسبه لهاد الوقت هذا ما كاين ما احسن، فيهم الفواكه ومنعشين. نتمنى ان شاء الله تكون عجبتكم الوصفه. في انتظار وصفه قديمه على قناتي ان شاء الله. كنقول لكم الى اللقاء. On attendant une autre recette, je vous dis à la prochaine et à bientôt.